أنت في رأيك اليوم الأفلام الكرتون اللي يشوفونها الأطفال في العالم العربي، اي نعم. وإيش مشكلتها في رأيك أنت كتربوية؟ والله شوف، انا يعني خليني لما يعني بالنسبة لي الافلام الكرتونيه انا اللي اتذكرها لما كانوا اولادي صغار. الان الله، اقول لك من فضلك شيل الصورة اذا سمحت. أيوة، شيل الصورة يا أخي. أيوة، تفضلي يا دكتورة. اذا سمحت شيل الصورة. شالها، تفضلي. الافلام الكرتونيه مشكلتها الاساسية انه يعني مثل ما ذكر الاخوة الزملاء اللي تكلموا من شوي، ان فيها عنف، فيها قيم قد لا تتناسب مع المجتمع، وانا بالنسبة لي اعتقد.